بيه هنا وغلا البعير اللي وقفه في الوادي. انه هو بعير النذري طوال. اولا الله يمسيكم بالخير جميعا. تطلبون قصيدة ما تغلى عليكم. راجينا في هالمكان الا تلبية للدعوة ومشاركة في الوجبة ونونس الحاضرين والله يجمعنا وانتم في دار الكرامة. يا كريم تقولون طال عمركم تبغون قصيدة الرجال اللي الشاعر اللي خطب عند عمه. تمام؟ نعم. هذه تبغون. ايوه نعم. هذا شاعر يطول الأعمار عمره في الأربعينات ولا في أكثر أو أقل، والرجال ما الله يسر له زواج. جالس في انتظار عم له عنده بنت بيزوجه إياها، يقول باجيك أزوجك في الصيف. ولا جاء الصيف قال خلها الصيف الثاني. ولا جاء الصيف الثاني قال معليش خلها بعد الصيف اللي بعده. ولا غير والله راحت من صيف في صيف والرجال قد هو كبير في سنه. آخر موعد قال معلش جمع اللي وراك واللي دونك والصيف الجاي آخر موعد. ويمضي على الموعد الأخير اللي هو متوقع إنه ما عاد بعده موعد. قال ما عاد خلفه شيء. ما عاد خلفه شيء. يمين ويسار قال أقول لك بارض الله تخلص. والله الرجال تقول هذا بخاطره وعود شلال وقع عند رفيق يقول لهم بدوي في ديرة بعيد وعنده بنت ما شاء الله تبارك الله ما تقل عن البنت اللي هو خطب فيها، لكن دي ما تبغاها، دي يمكن لها اتجاه ثاني ولا هي تبغاها. ما يمكن ما يبغى. هو يمكن لا يبغاه، لكن ان الشيبان اللي هذا ولا يحبون البنات واجد يبغونهم يساعدونهم وكذا. عند غنم لا ذاك الحين ينفعهم يا غنم يا سقي يا شيء. كان البنات غالي ذيك الايام. جاء عند الرجال هذا وقال يا ولد انا فلان ابن فلان الشاعر فلان ابن فلان الخطاب من عندك اباك تجوزني تعوضني في عمي اللي قدري 20 سنة وهو يقول من الصيفية لصيفية. قال الله يحييك وعلمك البنت راح تجيب لنا ماء من بطن الوادي، ولا جاء في الليل ردينا لها العلم فانوافقت جوزناك يا ابن الحلال وان ما وافقت في رزقنا ورزقك على ربي. والله ما احنا بغاصبين. الناس من اول فيهم مصداقية ولا فيه لا يمين ولا يسار ولا نشاور الحريم وبعد اسبوعين ثلاثة ويجي فيها دواخل يمين ويسار ويسحبون به وفي الاخير يضيعون. قال ما بخله وعد قريب في الليل قام الرجال وتبطن الوادي ولا والله عندي البنت مصدرة بالحمار وفي ظهرها 2 ولا 3 من القرب هذه حقت المويه. والرجال شاعر وما من نفسه ما بقى، قال ما لي الا قابل البنت هذه واسولف للناس من اول يسولفون ويتكلمون ويشوفون الخطيب يشوف خطيبته ويحكي معها وكذا. وقال برتب معها الامور واحاول اني امسح الطريق لعل لما كلموها لا يتوافق. قد بينت لها بعض من المحاسن وبعض من الامور اللي قال انا الشاعر فلان انا خطبت عند الوالد وقالوا بيردوا لك العلم في الليل وبقى توافقين وبعيش انا وياك في هالدنيا وان شاء الله ان الله يرزقنا بصيب ويرزقنا ان شاء الله عيالا وحياه سعيده ومنها الحكي وانت عارفين ولهنا واحد تمر مجانية ما غيرت تترامج ما تبيه ولا لا عندها لكن تبغى سؤال. قالت انت الشاعر فلان حنا قالت والله العلم الزين والله ما نبي الا تولي مثلك لكن في عليك شرط طالما انك شاعر ومتمكن. قال هذا الشرط قال انك تسوي لك قصيدة توقف هذا الحمار قصيدة يوقف منها الحمار هذا مصدر اللي محمل انقرب. قال ايش قصيدة اللي توقف الحمار وش درى الحمار والقصيدة بنت الأجود تاخذيني ولا قنعيني هذا شيء من الاستهزاء. قالت والله ما اخذك الا كان تجيب قصيدة توقف منها الحمار. الرجال رفع صوت قال إذا جبت القصيدة اللي من الحمار تأخذيني. قال عاهديني. قالت معاهدتك بربي أنا وقف الحمار من قصيدتك إني لا أخذ. ولين الناس من أول تلزمهم الملازم حتى لو أنها حر عاهدت. قال تدري نقرب من الحمار خليه يسمع القصيدة. ولهذا الحمار الله يكرم هالحوات له عاز معين كلنا نعرفه يكون محمل
ومع بطن الوادي وده بالوقفة علي عذر علي. غرز الهو كتاب. قال يا بنت بالله من شفاتك اعطيني شيء اللي انا شناهي الناش اللي نش. والله الحمار سمع النش وهو يهدي نص فرمره. يا بنت بالله من شفاتك اعطيني شيء اللي انا شناهي الناش اللي نش يعود موز نعم بالبطيني من حيث ما هب الهوى قام ينهش. حيث ما هب الهوى قام ينهش الخوط هذا. طبعا هش هذا الإعاز الأساسي. هذا البرايك هذا الإعاز الأساسي. الحمار الله يكرمكم الموقف الحمار. لا والله حطها أمام الأمر الواقع. قالت يا ابن الحلال أنت وين الله جايبكم؟ هي من أول تبغى فكت مجلس على ما قالوا وتعطيها. المهم إن جاء الرجال في الليل وتيسرت أموره وتزوج. وزالت له الدنيا ولا والله زبطت معها ولا والله الحقيقة انبسط وباقي في خاطره على عمه ذاك. وقام الرجال يفكر قال والله يا هذا الحمار اللي تجمل فيه وتسبب لي في هالجواز يا شيخ اني لا اقضيه المعروف الصاعصاعي واني لا اجوزه يا شيخ على حسابه ما اخليه يستانس هذا وفهم منه. لكن وين يا عمي هذا اللي لعب فيه اني لا اعترضه القصيدة أخلي طرى ما بين جميع. قال مشكور يا عير يلي قدر ظروفي عمي يا أخو أبوي لم يوصل مواصيلك. والميزة اللي تميز بها الحمار على عمه. مشكور يا عير يلي قدر ظروفي عمي يا أخو أبوي لم يوصل مواصيلك. عمي يواعد ولجل وعد ما يوفي يقول بجوزك في الصيف وأعطينك ولا جيت في الصيف قال ما بي مصروفي الصيف الآخر تجي واجمع محاصيل. وجلست في موعده لنا محص شوفي وعد بعد وعد يا رب اني ادخيلك. لكن يا عيال لا تحسب لنا بننسى كل معروف. لما بغيت الجواز الشر لي بديلك. كذا شارك. والله لا اجوزك وادفع كل مصروفي واجيب حرمتك من نوعك ومن جيلك من نفس النمونه ونفس المدينه. اجيبها من الحسا. الحسا تعرف مدينه هناك. أجيبها من الحسا ولا من الجوفي باقي عليك النهيق وشد في حيل. لكن أرب ما عندكم من السكر صدوق ظني مع سكر لأنه يقلل من عزومك ومن شيء. هذه سلامة الجميع. سلامت. يا لك